كيقولوا لي ورينا شي طريقه تجيب بلاصة العقد، يعني هذا القفا ديالها. ولكن ملي كنقلبوها الوجه ديالها الاخوان كتجي يا سلام في الخدمة ديالها، يعني في الخدمة كتجي بحال هاد الطريقة، كتجي يكون هابطة راسها لتحت، يعني كتجي بحال هيدا. يعني نقولوا مثلا بغينا نوريكم في الجلابه مثلا، هادي نص طوق عاد نبداها من التحت، كتجيب هاد التصفية ديالها هي الاخر، في الاخر بتعطيك النتيجة بحال هيدا. انا نزيد نخدم معاكم هنا نوريكم كيفاش كتجي. هي كتجي هاكا تلصق الطريف ديالها من هو الاول بحال هاد الطريقة هادي، ساهله كترتق مزيان. من بعد كتجي ملي كترتق في هذا ما يتبلغ لهاد البليصه هادي اللي معصبة ما تضربش فيها، نقاز غير هذا نفيت لهذا، عاود ضرب واحد 4 ضريبات او نقز لهذا، ضرب 4 ضريبات. الترتيقه هي كلشي الاخوان، ضروري من الترتيقه، الخدمة هي الترتيقه. وحاول ما تضرب في الوسط ديال المفتل وديال هذيك الكرافاطه، تضرب لها هي في النص باش ما يجيش الخيط برا وتجي الخدمة مزيانه. من بعد الاخوان صبروا معنا.